السلام عليكم. اليوم راح نتكلم عن الأدوية اللي يستخدمها الأهل للسعال دون العودة إلى رأي الطبيب. هذه الأدوية ممكن تشكل خطر، خصوصا الأدوية الكوكتيلات اللي تحتوي على أكثر من دواء ضمنها. بعض الأدوية ممكن تكون تحتوي على موسعات القصبات، وهذا إذا كان الطفل ما عنده ضيق بالقصبات ليش نعطيه هالشيء؟ ممكن يسوي تسارع بدقات القلب وارتجاف عند الطفل وخلل بالأملاح. بعض الأدوية مضادات للحساسية تسبب زيادة لزوجة البلغم، فاحنا بالتالي نريد نتخلص من البلغم من الرئات مال الطفل. هذا راح يزود اللزوجه او الكثافه مال البلغم، وراح يركض الافرازات التنفسيه داخل الجهاز التنفسي، وبالتالي تتحول الى مواد التهابيه وسبب لنا مشاكل ومضاعفات مثل التهاب الرئه. بعض الادويه عباره عن مزيج من عده ادويه، 2 أو 3. هذه الخلطات عاده تكون غير مدروسه دراسه صحيحه، يعني راح اعطي للطفل مضاد مال او خافض حراره هو اصلا ما عنده ارتفاع بالحراره، فلازم تكون مدروسه من قبل الطبيب قبل لا تعطوها للاطفال. وشكرا جزيلا.